بس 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 يا ولية. ايه ايه عمال يقول لك يا اشرف يا اشرف يا اشرف يا اشرف؟ ايه وانت في حد يتجوز واحده اسمها اشرف؟ وده الكرسي اللي مضايق اهو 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 يا اشرف اهو يا اشرف. ايه ايه وفي خلال سنتين سنتين بس بقى مرتبي 4 أضعاف مرتبه. المهم دلوقتي انتوا عايزين ايه؟ روح اقعد ياطا. وايه احمد؟ ايه في ايه؟ انت ايه اللي جابك النهارده؟ اقعد ياطا. ايه بس في ايه؟ في ايه؟ ايه بس في وانت مال مامتك؟ ايه وانت مال امك؟ يا احمد انت جننت ولا ايه؟ لا ايه ايه احمد انا منير. يا احمد في ايه؟ ايه ده يا احمد؟ ايه ده؟ ده بنزين 90. ايه ده؟ بتعمل ايه؟ هفولك. ايه ده ايه ده ايه ده انت اتجننت ولا ايه؟ ايه ده؟ هتثبت. احمد في انت بتعمل ايه يا احمد؟ احمد بتعمل ايه؟ ما انت لو كنت في الحسابات كنت عملت حساب اليوم ده. اولى ايه يا جماعه؟ تحبوا تبقوا زي ولا زي عمو؟ لو سمحت. في ايه؟ انا بس كنت عايز ربنا يسهلك يا حبيبي. يا عم انا مش شحات. طب بس ابعد كده ايدك عن العربيه. ها ما انا برضو خايف على العربيه. بقول لك ابعد ايدك من على العربيه. العربيه اهو. ادي العربيه اهو وادي العربية. ايه ما هي هتتاخد منك كمان شوية. ما هي العربية هتتاخد منك كمان شوية. اصلا انت بقالك اسبوع بتقص الجزمة بالاسم. ايه رأيك في العربية؟ حلوة. خد تعالى. لا هتخبطوا. جابي ما تموتش ابوس ايدك. ما تموتش اصل انت لو مت انا ممكن اموت وراك. هو لسه في يا ابني ناس طيبين في الزمن ده؟ ده الاخوات مع بعض ما بيعملوش كده. انت عبيط ولا ايه؟ انا مش قصدي كده. ايه ده الراجل مات؟ لا نايم شويه. ما يموت ولا هو؟ عموما انا ما موتش. انا شايفك وانت بتضربه مع سايت الهوكي. انا ايوه اكذب بقى يا اخويا اكذب. انا